الإيج أو السلطة الأرمنية من أطيب أنواع السلطات. أنا جبت هون كاسة برغل ناعم، نقعتها بمي سخنة وبتركها ساعة. بعدين هون بحط ربع كاسة زيت زيتون وبدبل فيه بصلة، وبعدين بس لتدبل بضيف البرغل عليه وبقلبه كتير منيح. طبعا وما بيحتاج اني دير البرغل لانه هو ناعم وتفتحت البرغلة. بضيف له معلقة دبس بندورة، معلقة دبس فليفلة، وبخلطها كتير منيح. بعدين بتبلشوا بتضيفوا الخضرة يلي انتو متوفرة عندكم ويلي بتحبوا تضيفوها. انا ضفت بقدونس، نعناع اخضر، كمان ضفت بندورة، خس، فليفلة خضرة يلي بتحبوا، وبس. وبتحتاج بس لمعلقة ملح وطبعا كمون، معلقة، وأهم شي تعصروا لها ليمونة، عصرة ليمونة كاملة، طبعا وانتو بتتحكموا بحمضة. وكمان المكون الأساسي.